منافقة وبدع إسلام وليس الغالب. قال من محمد عليه الصلاة والسلام نمت كل عبد الله بن أبي بن سلول يعني منافقة سديدة منافقة بسديدة متى أما وجه معلومات أن كان كل فتاة كفور الأرض جهادنا وما ذلك إن ليس كافر منافقا إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار كافر كل قام بسر إذا إرهما إن الرجال توبة ولذا أمتنس بإبراهيم خلصات أن يتقواطن بالدنيا خلصات تقوطن المال دين الإسلامي وانا تجارة بالبدر وانا تجارة بالبدر وانا تنبيت بالبدر وانا تنبيت بالبدر لابد كابلت ابتدتم كبير كابلتم